نجيكم من الاخر. الموضوع ديال اليوم هو لي كونكور. خليكم معايا. السلام عليكم ومرحبا بكم في une nouvelle vidéo bien sûr في la chaîne ديالكم. الموضوع ديال اليوم كيف ما سبقت قلت لكم هو لي كونكور. bien sûr السؤال البديهي انه يتطرح هو quel genre de concours. اليوم غادي نتكلم لكم سيدنا على لي كونكور ديال ماستر ليسانس. bien sûr كيف ما كتعرفوا دابا حنا au mois de juin le mois 6 donc les concours كيكونوا généralement في le mois 9. bien sûr في le mois 9 كيكونوا les concours ديال الماستر ديال ليسانس. دونك كلنا كنوجدوا راسنا كنبريباريو راسنا باش ندوزو هاد لي كونكور علاش لا ننجحوا ونقراو اون ليسانس بروفيسيونيل ولا ان ماستر. كنتمنى التوفيق للجميع. دونك بما ان شهر 6 كاينين الناس اللي معاجيز مازال ما بداوش يبريباريو، كاينين الناس مساكن اللي من شهر 4 وهما كيبريباريو شادهم خلعه. بون لا بلوبار ديال لي بيرسون غادي يقولوا لي سي فري حنا باغيين نبريباريو ولكن شنو غادي نبريباريو بما اننا مازال ما عارفين شنو لي كونكور اللي غادي ندوزو، حتى اللي باغ اكزومبل لي ماستر اللي غادي يهزونا باش ندوزو هذاك لو تيست اكري. غادي نقول لكم راه كاينه اون فاسون بيان سور تقدروا تفكروا بها باش توجدوا على راحتكم. اما هي غادي تقبطوا نتوما غادي تجلسوا مع بعضياتكم في حلقه مع راسكم بلوتو وغادي تقولوا شنو هما لي ماستر اللي انا باغي ندوز، شنو هما لي ماستر غادي تفيزي هاد لي ماستر اللي باغي تدوز. باغ اكزومبل كتقرا ليكونومي غادي تقول انا غادي ندوز مثلا ان ماستر ديال الماناجمنت دي ريسورس هيومان، ان ماستر ديال ماناجمنت دي زورغانيزاسيون، شي حاجه بحال هكا. سو سون كو دي زيكزامبل هادو اللي كنقول. بيان سور غادي تشد غادي تشوف شنو هما لي ماتيير اللي عندهم علاقه بهاد لا فيليير اللي انت اختاريتي وكتبدا كتبريباري، يعني كتوجد راسك الموضوع الخاص اللي كيتحط لك هاد لو تيست اكري. بون ندوزو لا دوزيام كيسيون اللي لا بلوبار ديالكم غادي يقدروا يطرحوها ليا. الوغ شنو هو النوع ديال لي كيسيون اللي كيتحطوا في لي كونكور؟ لي كيسيون اللي كيتحطوا في لي كونكور كاين واحد لو جونغ اللي هو كيو سي ام، النموذج ديالو غادي كيبان لكم دابا على الشاشه، وكاين هاد لو جونغ اللي هو كيو سي ام بيان سور كيتحطوا فيه دي كيسيون اللي كيخصك تكوشي على لا ريبونس اكزاكت سولون لا كيسيون. كيعطيوك اون كيسيون كيعطيوك دي شوا، انت كتكوشي على لو شوا اكزاكت اللي كيبان لك انت هو لا بون ريبونس. و بيان سور الا كانت اون فوس ريبونس عندك موان 1. الا كان ان سيستيم كنديان ça veut dire une réponse bien sûr صحيحه عندك بلس 1. الا جاوبتي غلط موان 1. ندوزو لا ديسيرتاسيون. الغالب الاحيان لا ديسيرتاسيون سوا يعطيوك واحد المقال كتقراه وكيعطيوك اون كيسيون عندها علاقه بداك المقال وانت كتكتب فيه، او لا كيقولوا لك كيعطيوك دو كيسيون يعني دي كيسيون هكذا. مثلا كيعطيوك سؤال في الغالب الاحيان كتكون واحد لا كيسيون يعني جينيرال وكتكون اون اوتر كيسيون عندها علاقه بلا فيليير اللي انت مشيتي دوزها. لا كيسيون جينيرال يعني الا بغيتي توجد ليها مزيان خاصك تكون من هاد الوقيته تكون كتقرا لي جورنو كتعرف الاخبار كتفرج في الاخبار تو سي اكطواليتي كتوجد ان باغاج باش منين كتحط لك لا كيسيون كتلقى ما تجاوب. باغ اكزومبل انا العام اللي فات كنت دوزت واحد الكونكور كانوا باقا عاقله في طنجه، كنت دوز كونكور في لافاك ديال طنجه ديال وي ديال ماناجمنت دي ريسورس هيومان. كنت دوزو كانوا عطاونا في لا كيسيون جينيرال سولونا على الخطاب الملكي اللي كان ديك الساعات كان داز شهر 8. قالوا لينا الخطاب الملكي شنو قال سيدنا في هذه القضيه هذه وهذه القضيه هذه. سكيف الناس اللي ما كيشوفوش الخطابات الملكيه واللي ما كيشوفوش الاخبار ما غادي يعرفوا ما يجاوبوا. الله يخليكم حاولوا تفرجوا في الاخبار، حاولوا تقراو لي جورنو، حاولوا تشوفوا الخطابات الملكيه. هادشي كله غادي يرجع لكم بالفائده وغادي تلقاو ان باغاج باش تثبتوا بيا غادي تجيكم فريمون لا ريبونس على لا كيسيون كيف ما كانت غادي تجيكم سهله. شنو اخر في لا دوزيام كيسيون اللي هي كتكون عندها علاقه بلا فيليير بيان سور كتشوفوا نتوما لي ديفينيسيون كتشوفوا لي زونجو ديال الموضوع. اي حاجه عندها علاقه بداك لا فيليير كتكونوا بريبارين ليها
بيان سور باش تقدروا تجاوبوا فاسيلمون. شنو هي لا كيسيون الاخرى؟ حنا مازال ما درنا حتى البري انسكريبسيون في لي سيت ونوجدوا لي كونكور. وي بيان سور اخويا واختي غادي نطرطق فيكم عيني بحال هكا وغادي نقول لكم وي خاصكم توجدوا لي كونكور. دابا تخيل معايا انت شخص ما وجدت حتى شي حاجه، جالس كتسنى درتي البري انسكريبسيون ياك، وخرجت اون ليست ديال الناس اللي غادي يمشيو يدوزوا لي كري، وبيان سور طلعتي في هذيك لا ليست وقالوا لك بحال دابا اليوم خرجت لا ليست، قالوا لك ديسي 2 جور عندك الكونكور، انت ولد مكناس وعندك الكونكور في طنجه. مازال انت ما موجد راسك، ما مشيتي، ما دوزتي، ما وجدتي حويجاتك اللي غتلبس، ما مشيتيش عند الكوافور ديالك. واش غادي دير هادشي وتوجد راسك باش تسافر او لا غادي تبريباري؟ بس نورمال خاصكم توجدوا على وقت بكري، على تيساع كيف ما كنقولوا حنا المغاربه. وجدوا راسكم، ماشي مشكل. المعلومات كيف ما تزادوا في العقل ديالك ما كيهمش، يعني حتى الا مشيتي ما طلعتيش في بري انسكريبسيون ديال شي كونكور ماشي مشكل. هذيك لا فيليير ما طلعتش فيها، ها هو ان باكاج عندي في راسي غادي يطلع في لا فيليير اللي موراها ان شاء الله. تكون واحد شويه ديال لا كونفيونس اون سوا. صافا. الوغ كيفاش نقدر نجاوب مزيان؟ اول حاجه خاصك بيان سور تعتمد على واحد المنهجيه صحيحه، يعني تشوف راه بيان سور كاين في جوجل في يوتيوب نيت كتلقاو منهجيه كيفاش تبدا من لانتروداكسيون حتى لا كونكلوزيون، كيفاش تكتب واحد ديسيرتاسيون بيان اكريت. وشنو اخر؟ بيان سور يكون الخط ديالكم واضح مكتوب مزيان باش هذاك المصحح ما كيشدش الورقه تيلقى مثلا الورقه معفنه ولا مكتوبه وبنادم غادي هكذا يدير جونغ يضرب على الكلمات اللي ما صدقولوش. استعملوا البغيون، خدموا في ديك الورقه الوسخ وعاد نقلوا المقال ديالكم وكتبوه بواحد الخط نظيف ونقيقي. ايفيتيو تستعملوا بلونكو بزاف في الورقه ديال التحرير. هذا هو اللي خاصكم ديروا. وبيان سور قبل من هذا الشيء كامل نصيحه هي انكم خاصكم كيفاش تخبطوا الورقه ديال الامتحان تقراو السؤال مزيان، عطيو وقتكم للسؤال. راه ماشي 5 دقائق ولا 6 دقائق اللي غادي تقراو فيها لا كيسيون هي اللي غادي تضيع لكم الوقت ديال الامتحان. قراو مزيان لا كيسيون، فهموا على اش غتهضروا، وبيان سور الا ما فهمتوش شي مو، حنا راه مغاربه يعني يقدر تكون واخا داكشي فرونسي الناس كيكونوا ناواعي الفرونسي كذا تقدروا تلقاو دي مو تكنيك اللي ما تقدروش تفهموهم، ما فيها باس الا كان شي حد قريب ليك حداك ولا قدامك سولوا عافاك اخويا هذيك الكلمه شنو كتعني، كوم سا ما غاديش تكتبوا شي حاجه اور سوجي. الوغ واش بصح كاينين دي ماستر اللي كيحطوا دي كيسيون بالانجليزيه؟ وي بيان سور كاينين دي ماستر اللي كيحطوا دي كيسيون اون اونغلي. انا نعطيكم ان اكزامبل واللي غالبا كيكون بحال دابا لا فيليير ديال لوجيستيك، مانجمنت لوجيستيك اي ترونسبور. باغ اكزومبل انا كندوز الكونكور ديال طنجه ميم ديال تطوان كيحطوا ليك اون بارتي بالفرونسي و اون بارتي بلونغلي. ميم في لوغال كتكون عندك كيكونوا عندك دي كيسيون كدوز في لوغال دي كيسيون اون اونغلي. الوغ على ديك اللوغال بيان سور كنتمنى نكون عطيتكم كاع لي زانفورماسيون نيسيسار كونسيرنون شنو كيتحط في ليكري، كيفاش كيكون داكشي. ومن غادي نحط لكم لي ليان ديال دي باج فيسبوك ديال واحد لي باج ديال ماستر ماروك 2019. هادو بيان سور كنبغي نشكر هذا المنبر لي زادمين ديالهم والناس اللي فريمون كيعاونوا بعضياتهم، دي ستوديون كي كو الناس اللي ديجا قراو ليسونس ديالهم وديجا قراو الماستر ديالهم وخدامين على راسهم. ولكن كنشكر الله كنقول مازال المعاونه، مازال الناس والخوت كيبغيو يعاونوا بعضياتهم، كيتحطوا في هذوك لي باج دي زيكزامبل ديال لي ماستر ديال لي كونكور ديال لي زيكري بيان سور ديال لي ماستر ديال لي ليسونس. كتقدروا تلقاو من طنجة حتى للقويرة، سواء طنجة تطوان مكناس فاس غابون سواء أكدل سواء سويسي بيان سور أكادير مراكش، يعني بني ملال كاع لي كونكور اللي كيتحطوا في هاد لي زونيفرسيتي كاملين كتلقاو
نلقاو لي زيكزامبل ديالهم. وبيان سور لي بيرسون اللي كيكونوا فاهمين شي ماتيير مزيان ومتمكنين منها ما كيدخلوش على بعضياتهم وكيبارطاجيو كاع لي زانفورماسيون نيسيسير. ميم كاين الناس اللي كيطلعوا لدي لايف باش كيجاوبوا على لي كيسيون د الناس اللي ما فاهمينش شي حويجات وباغيين يستافدوا. دونك انا غادي نخلي لكم لي ليان في صندوق الوصف، ما عليكم الا تدخلوا لاباج وتشوفوا داكشي اللي كيخصكم. كنتي ادبي علمي ولا كتقرا ليكونومي بيان سور راه جميع الاختصاصات كاينين تما. الوغ ندوزو اللغه ديالنا. شنو كنت غادي نقول لكم؟ لغه دونك ندوزو اللغه ديالنا. شنو هما الحوايج اللي خاصني نركز عليهم وانا غادي ندوز لغه؟ بيان سور دوزتي ليكري، خاصك تكون فخور براسك بما انك parmi واحد 500 بيرسون اللي دوزو ليكري ودوزو بكم باغ اكزومبل 60 بيرسون اللي غادي يدوزو لوغال، هادي سي اون فيرتي. غادي تقول الحمد لله انا دزت في ليكري والحمد لله انا دزت لوغال. دونك هادشي ما خصوش يخلعك، بالعكس خاصو يعطيك واحد لا كونفيونس اون سوا زايده باش توجد راسك بسيشيكمون انك تكون مرتاح وانت كدوز هذاك لوغال. ما تخليوش هذاك لونتروتيان ياثر على النفسيه ديالكم ولا يستريسيكم بزاف. بالعكس خاصكم تكونوا نتوما قويين موجدين ان باغاج، تقولوا انا بهذا الباغاج اللي عندي وبهذا البريباراسيون اللي بريباري غادي ندوز مزيان لوغال ان شاء الله. شنو هما لي كيسيون اللي كيكونوا عاده في لوغال؟ هذه هي لا كيسيون اللي غادي تسولوني. الوغ لي كيسيون اللي كيكونوا عاده في لوغال بيان سور خاصكم توجدوا اون سامبل بريزونطاسيون تكون كليره، بريزونطاسيون ديال الباركور ديالك من الباك plus que ça. Non, je suis flamme ben flamme, célibataire par exemple, ou la mariée, ou la je sais pas quoi. Original ديال هذيك la vie flamme flammière par exemple de Meknes. Âgé de par exemple 20 ans ou 22 ans. كدوز كتبريزونطي الباركور ديالك. j'ai eu mon baccalauréat flamme flammian, الفيليير flamme flammian. Après je me suis orientée vers هاد l'école ولا هاد l'université ولا هذا ولا هذا. في الاخر فاش كدير لا بريزونطاسيون كامله كتسنى لا كيسيون ديال الجوري. الجوري كيكون فيه جوج ديال الناس ولا ثلاثه ديال الناس تديبون، كيسولوك كيقولوا لك علاش اختاريتي هاد لا فيليير. بيان سور خاصك تكون عارف راسك علاش اختاريتي هاد لا فيليير. تقول لهم انا اختاريت هاد لا فيليير بحكم انني ديجا قريت شي حاجه في ليسونس ديالي باغ اكزومبل عندها علاقه بهاد لا فيليير، دونك هذا هو الدومين اللي نورمالمون خاصني نكمل فيه. كيقولوا لي علاش اختاريتي هاد ليكول اولا هاد الفاكولتي وما اختاريتيش اون اوتر فاكولتي، علاش اختاريتي باغ اكزومبل هاد لا فاكولتي اللي هي في غابه وانت اصلا في مكناس، على ما مشيتيش دوز في مكناس وجيتي كدوز في غابه. لا كيسيون سويفونت كيسولوك كيقولوا لك علاش غادي نختاروك انت parmi هاد لي كانديدا كاملين وما غادي نختاروش اون اوتر بيرسون. خاصك تعطيهم لي زافونتاج اللي عندك. علاش غادي يختاروك؟ تعطيهم لي زافونتاج اللي عندك. لا كيسيون سويفونت واللي امبورطون لي زامي كنصحكم وجدوا مزيان وتمكنوا مزيان من البروجي دو فان ديتود ديالكم، حيت ضروري في لوغال كيسولوك على البروجي دو فان ديتود ديالك، كيسولوك على لي ديتاي ديال علاش اختاريتي ديك هذاك لو تيرم اللي خدمتي عليه في البروجي دو فان ديتود، شنو علاقه ديالو بهذا الماستر اللي انت جاي كتدفع عليه. دونك بريباريفو بيان سي فو بلي. و بيان سور كنتمنى نكون عطيتكم كاع لي زانفورماسيون نيسيسير، وكنتمنى نكون فدتكم ولو غير شويه. اللي عنده شي كيسيون يحط لي كومونتير، ان شاء الله غادي نحاول نجاوب على كاع لي كيسيون ديالكم، حنا هنا باش نعاونوا بعضياتنا. بون كوراج بور تو الموند. ميم بيان سور كنتمنى بون كوراج للناس اللي كيدوزو سيزيام دابا والناس اللي غادي يدوزو البكالوريا. اللي ما عارفش انا ديجا نزلت اون اوتر فيديو درت فيها على لورينتاسيون من مور البكالوريا، اللي عنده خوه ولا شي حد ديالو يلاه كيدوز الباك دابا وما عارف شنو غادي يدير من بعد، يبارطاجي معاه لا فيديو حتى هي غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. جو فو ريميرسي بيان سور لا المشاهده ديالكم لا فيديو. كنتمنى التوفيق للجميع وكنقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله. ميرسي.